بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، في هذه الحلقة أضرب لحضراتكم نماذج من أدب فقهائنا وتسامحهم وإنصافهم لبعضهم البعض. أيها الإخوة، روت كتب التراجم عن الإمام أبي حنيفة النعمان رضي الله عنه أنه قال: علمنا هذا رأي، وهذا أحسن ما قدرنا عليه، فمن جاءنا بأحسن منه كان أحق. أرأيتم أيها الإخوة أدبا وتسامحا وتواضعا أفضل من هذا؟ إنه في هذا مقتد برسول الله صلى الله عليه وسلم وبصحابته الكرام وتابعيهم بإحسان. أيضا جاء عن الإمام مالك، أو روت الكتب التي ترجمت الإمام مالك، أن بعض خلفاء بني العباس طلب منه أكثر من مرة، لأن ورد أن الرشيد هو الذي طلب منه هذا الطلب، وورد أن أبا جعفر المنصور هو الذي طلب منه هذا الطلب، وورد أن المهدي هو الذي طلب منه هذا الطلب. قال العلماء: لا مانع من تعدد الطلب، يعني لا تعارض، لأنه من الممكن أن يكون هؤلاء الخلفاء جميعا كل واحد منهم طلب منه هذا الطلب. وهذا الطلب أيها الإخوة كان من شأنه أن يجعل الإمام مالكا عالميا، وهو عالمي بلا شك، ولكنني أقصد بكونه عالميا أن يكون مذهبه مطبقا جبرا في جميع أنحاء العالم الإسلامي. وذلك أن هؤلاء الخلفاء طلبوا منه مرارا وتكرارا، طلبوا منه أن يحملوا الناس على الموطأ، أن يكتبوا عدة نسخ من الموطأ ثم يرسلوا بها إلى الأمصار ويحملوا الناس جبرا على ما في هذا الكتاب من فقه. ولكن الإمام مالك رضي الله عنه رفض وقال: لا تفعل يا أمير المؤمنين، فإن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم تفرقوا في الأمصار، وكان مع كل واحد منهم علم، وهو يظن أنه على صواب. وفي رواية: لا تفعل يا أمير المؤمنين، فإن كل واحد من العلماء قد ذهب إلى مصر من الأمصار، وكل واحد منهم يظن أنه على هدى، وكل يريد الله سبحانه وتعالى. انظروا أيها الإخوة الكرام إلى هذا الأدب الجم والإنصاف العظيم للخصوم وللمخالفين. إن الإمام مالكا إمام مجتهد، لا يضع في الموطأ رأيا ولا يكتب اجتهادا إلا بعد أن يبذل الجهد، وإلا بعد أن يبذل الوسع في ظن الصواب، أو في الوصول إلى الصواب. وهو بهذا يرفض طلب الخلفاء الذين أرادوا أن يحملوا الناس على مذهبه، وينصف المخالفين ويقول: أبقي على الناس كما هم عليه، أبقي عليهم على ما هم عليه من فقه ومن علم، فإن كل يريد وجه الله، وكل على حق وصواب وهداية. أيضا ورد عن الإمام الشافعي كما روى صاحب سير أعلام النبلاء وغيره من أئمة المؤرخين، رووا عنه أنه عن تلميذه يونس ابن عبد الأعلى الصدفي، أن قال: ناظرت الشافعي يوما فاختلفنا أنا وهو في مسألة فافترقنا، فأخذ بيدي الشافعي وقال لي: يا أبا موسى، ألا يستقيم أن نبقى إخوانا وإن اختلفنا في مسألة؟ وهذا الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله يذكر عنده إسحاق بن راهويه العالم الكبير، إسحاق بن إبراهيم الحنظلي، زميل الإمام أحمد في التلمذة والطلب، وهما الاثنين الإمام أحمد وإسحاق من شيوخ الإمام البخاري. ذكروا عنده إسحاق بن راهويه، فقال الإمام أحمد:
لم يعبر الجسر إلى خراسان مثل إسحاق، وإن كان يخالفنا في بعض المسائل فإن العلماء لم يزل يخالف بعضهم بعضا. أيها الإخوة الكرام، أذكر لكم نموذجا أو اثنين من تسامح العلماء وعملهم بقول الخصوم المخالفين لهم، مما يدل على أن علماءنا رضي الله عنهم كانوا متجردين للحق، كانوا متجردين للحق والصواب، لا هوى لا لهوى في أنفسهم ولا لتعصب في أنفسهم. هذا المعلوم مثلا عند الإمام، المعلوم عن أهل المدينة وعلى رأسهم الإمام مالك رحمه الله، أن الإنسان إذا صلى، أن الإمام إذا صلى وكان محدثا ونسي حدثه فإنه يجب عليه أن يعيد الصلاة دون المأمومين. وحدث هذا مع الإمام أبي يوسف يعقوب بن إبراهيم الأنصاري تلميذ الإمام أبي حنيفة، فإن الخليفة العباسي طلب منه أن يصلي بالناس فلما صلى تذكر أنه كان محدثا، فذهب فتوضأ وأعاد الصلاة، فقالوا له لما، ولم يأمر المصلين أن يعيدوا، فقالوا له لما لم تأمر الناس بالصلاة؟ وهذا مذهب الإمام أبي حنيفة، أن الإنسان إذا صلى محدثا، إذا كان إماما وصلى بالناس محدثا ثم تذكر حدثه بعد الصلاة فإن عليه أن يعيد وأن يأمر المأمومين بالإعادة. فقال الإمام أبو يوسف: إذا ابتلينا أو ربما ضاق علينا الأمر فقلدنا أصحابنا المدنيين. وهذا الإمام الشافعي في اجتهاده القديم كان يرى أن الشعر إذا المحلوق نجس، إذا قطع، إذا حلق من الرأس أو إذا انفصل عن بدن الإنسان كان نجسا، وهذا اجتهاده القديم. فدخل عند الحلاق فحلق، ثم صلى وظن الناس أنه صلى ناسيا، فقالوا له: أنت تقول إن الشعر المحلوق نجس، فكيف صليت بهذا؟ فقال لهم: ربما ضاق الأمر علينا، أو إذا حيث ابتلينا قلدنا أهل العراق، قلدنا إخواننا من أهل العراق. أيها الإخوة، نماذج كثيرة، ولكن لا أريد أن أطيل عليكم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه، وأن يتقبل منا صالح أعمالنا، وأن يجنبنا الزلل، وأن يوفقنا لكل خير وعمل الخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.